السلام عليكم خوتي احبابي اصحابي، تحياتي لكم من منطقة كينغزبري. رانا في مطعم اسمه العزيز. هذا نصيحتي لخوتنا اللي يحبوا يجوا العوائل هنا، والله يعني مطعم تركي فخم ما شاء الله. رانا عشاء مع الاحباب، يعني التقيناهم احبابنا وما شاء الله نعم الاخلاق. السلام عليكم. وعليكم السلام عمي صلاح. واش راكم؟ مرحبا بك والحمد لله كي شفناك بخير. Ça fait longtemps, it's been a while كما يقولوا، long time. ان شاء الله. وربي يحفظك ان شاء الله، وان شاء الله نكونوا تسمى الاخوة هكايا والمحبة، وانا ناكلوا هنايا. ما شاء الله restaurant. اه ما شاء الله كانت عمي صلاح. خوتنا شهيناكم، بدينا بال soupe ومن بعد سلاطه ومن بعد كاين عادة اخرى. بعد بداو المشاوي العماري الله. تاع العيد هذه. تاع العماري. شايناكم ها تاع العيد هذه، تاع العيد هذه، يقول لي العيد انا هاي تاع العيد، وان شاء الله اخوه هذا ما كان. يحفظك. اخونا عمر ثاني. عمر خويا غني عن التعريف. عليكم على كل حال. كيف شفتوه في ال live؟ Plaisir عمي صالح وخويا رحيم الله هنا، أنا كما يقول لك نتعشاو كيف كيف community تاعنا لهنايا، ça fait plaisir ناكلو كما يقول لك. ربي واحد القلوب. ربي واحد القلوب، ويوحد كاع الجزائرية والامه المسلمة ان شاء الله، و ça fait plaisir تلاقينا هكذا، حاجة مليحة. خويا رحيم تلاقينا ما تلاقينا تلاقينا. يا عمي تلاقينا. صالح والله غير مكتوب، والله العظيم نشوف في ال live تاعك مليح في الدار اخونا عمر، قلت هادو مع لعبوها لي. لعبوها لي، هربوا لي. انا موالف every week انا وخويا عمر نروحوا لوسمو بونموت، الحمد لله شفنا الماتش تاع سيتي ستاد. الله يدوم المحبة هذه ان شاء الله. الحمد لله والله عباده. نتخاووا. الحمد لله. بعد عدتو سويس. نسلمو، شوف عمي صالح، نسلمو كاع على الامة المسلمة وكاع انحاء العالم، الجالية تاعنا 48 ولاية. عمي صالح حبيت ندير واحد النقطة. تفضل خويا. كاين خوتنا في الجنوب مساكن يقول لك العاصمة والعاصمه والعاصمه. انا شوف من العاصمة، شوف يجي واحد من الجنوب والله غنحطوه فوق راسنا، ما كاش. هذه تربيه. عمي صالح والله ما كاين احترام قد شو هذا. حنا ناس العاصمة ماشي ندعاو ولا ما كاش احترام. واحد كي تقولوا هذا من جنوب ورقله ولا خوتنا من ادرار ولا مغردايه ولا اي واحد، والله غنحطوهم فوق الراس. يعني دخلوا لهم واحد الوسوسة، قالوا لهم هذوك العاصمة. نشوف تعاليق شغل يهود. يا خوتي ما تدخلوش في هذوك المتاهات والتفرقه. العنصرية. والعنصريه. بارك الله فيك، رانا خاوه، واحد تركي، واحد امازيغي، شاوي، عربي. ما تخلوش العباد يمانيبيليوكم manipulation. رانا كاع خاوه، رانا نتحبوا ورانا مسلمين. وان شاء الله تفيقوا لعمركم، ماشي الجزائري يدوروا على الجزائري او البراني. المشكلة هذوك تما في الجزائر عمي صالح. العبرة بالاتراك. عادي. عادي، فهمت. يعني والله غير تغيدك عمرك عمي صالح والله. ربي واحد قلوب. يأسف القلب كما يقول لك. رانا حنا من العاصمة، واش دينا في العاصمة؟ ما دينا والو، خلاص ما دينا. فرصة عمي صح، ما دينا terrain، ما دينا والو، الحمد لله رانا كاع كيف كيف. ماشي ايه ماشي يقولوا تسمى شغل العاصمة العاصمه، ما دينا والو. العاصمة ولات كوتش خلده هكذا. ما هذا ما كان، هذا واش حبيت نوصل ال message عمي صالح. ربي يحفظ خوتي. الماكلة احتراما للمشاعر، راهم ياكلوا في البلاد خير منا، قول صح ولا لا؟ لا كاين في البلاد ياكلوا خير منا. كاين soupe هاي بالعدس. Normal ياكل في العدس. بالعدس. صالح. هاي سلاطه تاع فريغو، هاي الطوماطيش، هاو لي كوانو، ها هذه واحد تشيبس يابسة. Rien de rien. Sprite كيما تزاير. Sprite الماء الماء. Hi brother, right. Enjoy your meal, yeah. All right. كما يقول لك رانا تلاقينا برك، هذا ما كان، ça fait plaisir الملاقات، هذا ما كان. واللي ماشي يحب يجي عاجل. الانجليز عمي صالح، شو اللي يحب يجي الانجليز ماشي تاعي، ماشي تاع عمي صالح، ما تدخلوش في المتاهات. ماشي عمي صالح قال لك ما تجيش ويحسدكم، واحد ما هو حاسدكم. ارواح دير شوف métier حفاف، boucher، جزار باللغة العربية، butcher بالانجليزية، mécanicien. عمي صالح والله غير ايه هو زهرو. لازم قرايه. معليش، mécanicien، plumber، او قال لك plombier، هاي دير plombier. طولي طولي. طولي، دير واسمو تاع pâtisserie، pâtisserie تخدم. هادو ما عندكش هادو يا خويا ما ولاتش. صعوبات. صعوبات بزاف، لازم لك دوبله ولا غريس تاع فرنسا وارواح يعني نمشيو. الغريس الغريس باش تاكل. لازم الحرفة. اسم الحرفة وتجي. واحمر حاسد واحد، والله ما نحسدوكم. بيد الله. ارزق ماذا بيا نشوف جزائري قدامي ولا نشوف على ولا نشوف انجليزي قدامي. ماشي هذوك بلادهم ولا على بالك شكون عالم كامل. اللي يحسد خوه او مش مسلم. بارك الله فيك عمي صالح، واحمر ويحسد. دير المسلم، المسلم ليس حاسدا. شو نحكي لكم زمان دقيقه، اسمح لي. والله كيما انا اللي انا قصارين، واش عرفنا نقول لكم، وحنا واش انا قاعدين هنا ورايحين راهو يورينا عمي صالح، تسمى اللي سبق يبلغ، اللي سبق يعاود. واش هو حنا قاعدين يقول لنا واش. واحد يعاون واحد وينصح واحد. هذه هي. والناس بكري يقول لك تدخل البلاد بمواليها. ماليها، هذه هي. شحال من واحد جا هنا مسكين وطاح به على بالك. مثلا. الرزق ما عند ربي عمي صالح، وان شاء الله ربي يفتح على خوتي كاع، وسلم على كاع ولاد حومتي والجزائريين كاع، ونسلم على الاهل تاعي، سلم على ولاد حومتي، وان شاء الله كاع طلعوا كاع. ان شاء الله. ان شاء الله، وان شاء الله واش نقولوا عمي صالح، ان شاء الله ربي سبحانه عز وجل يبعث زمرة اللي تحكم بالعدل. بالعدل، الكتاب والسنة ان شاء الله، واللي كل واحد يدي حقه. اللي يخدم البلاد، واحد يجي يخدم البلاد ويخدم الشعب هذا. ويخاف ربي. بارك الله فيك، يخاف ربي ان شاء الله، وينحونا كاع الشعب كره خلاص، عهده رابعه خامجه. خامجة، خامجة. يا بوتفليقه روح روح، كرهتنا حياتنا، روح روح، هاي لك وجهي، هاك تصويرتي، ما نخافش انا في الجزائر ونهضر، روح روح روح، تروح كيما قالوا لك، روح، كرهنا منك، كرهناكم خلاص، والله غير سئمنا منكم، روح، والله غير ما تطلع الخميسه، انا يحلف لك دوك، والله ما تطلع باذن الله عز وجل، ما تطلع الخميسه، وقريب ان شاء الله يجي المهدي ينحيكم كاع، المهدي هذاك ينحيكم كاع. المهدي شوف يديكم كاع كاع كاع، تروحوا خلاص. والله عندنا عمي صالح، والله الشعب مسكين للاسف، دوك مساكن هذوك تاع الجنوب، او مات واحد قال لك من الصحراء داوه العاصمه. تاع بجايه. قال هذاك تاع parking وحده، وحده اخر مسكين من الجنوب داوه ثلاث مستشفيات ما حبوش يقبلوه. تاع الاغواب. الاغواب، الله يرحمه ويوسع عليه. نحيي وربي يشفيه ان شاء الله. مات مات مات، بقى قال لك داوه بليده، قال لك مات، وبليده بالمعارف. عيب عيب، سبيطار 48 ولاية ما عندنا سبيطار. بالمعارف تاع البرلماني. هما الطيارة يدوه يخسروا في تقبضوا la grippe، تقبضوا غير la grippe، يقبض الطيارة ويراه. يعني حكرة هذه خلاص عيينا منها، الشعب عيا، الشعب عيا خلاص، وماشي تقول لك هذا عايش في اوروبا ولا في الانجليز ولا قلوبنا مع البلاد. قلوبنا معاكم والله غير. جايين منك حنا. عندنا والدينا. عندنا la famille، الاحباب. بارك الله فيكم، هذا المطعم اسمه العزيز، العزيز. عمي صالح، هذا مطعم العزيز في كينغسبيري، والله غير ما شاء الله، والله دوك ان شاء الله من بعد تصور لهم مشويات، معليش دير لهم مشويات. يعطيك الصحة عمي صالح. تاع العيد، تاع العيد. تاع العيد، حنا العيد ولا تاع الغربة. يعطيك الصحة عمي صالح، ça fait plaisir تلاقينا وكلينا وتشوفنا together، وبلغ سلامي كاع في الارض الشتات وتزيد 48 ولاية والاحباب والوالدين. الله يحفظك خويا عمر. يعطيك الصحة عمي صالح. كلمة. جميع ان شاء الله واحد حب يطلع ان شاء الله ربي يوفقه، جميع واحد مريض ان شاء الله ربي يشافيه، جميع واحد ميت الله يرحمه ويوسع عليه، وهذا باش نبلغوا ربي يجعل المحبة بيناتنا ويوحد قلوب ان شاء الله. صالح مع الاخوة ويحفظ كاع الجالية تاعنا، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تكون قريب ان شاء الله. اما حين يخدمونا تكتوكا هذيك تيريزا ماي، نعرف السياسة شوية انا في الانجليز، دوك راح يطلعوا بويس جونسون ولا ديفيد، ان شاء الله يخدموا خاوتنا حركة. لا قبلوا ان شاء الله. خاوتنا حركة مساكن عمي صالح بزاف. اللي راح يعطوهم amnesty ان شاء الله، هذه تاع 10 سنين، اللي عنده 10 سنين ان شاء الله ان شاء الله يحفظ كل واحد ان شاء الله. خويا عمر حبيت كلمة، ها يا خويا عمر. والله واش نقول لك عمي صالح، ايه دوك ما نبقاوش حنا لاهين مع جمال بالماضي وما جرى، كاين صوالح اولى من هادو، فاهم، صوالح امور كبار على هادو، ترى السياسة بالرايس تاعكم الجديد منا ما نلاهوكمش على البالون، فاهم كيف؟ وفي النهار العهد الخامجه هذيك كما يقولون، العهد الخامجه ماشي الخامجه، تما رفدوا كابتكم وهربوا، خلوها كابتك ولايتك هربوا. الحل عمي صالح هذا خميسه، الحل كاع رفدوا كابات خامجه. خامجه كاع رفدوا كابات، راحوا الله المطار، باتوا التمسوا سلمية مطار ولا port. شو يا ترحلوا يا نرحل. خلاص الشعب الجزائري كاع يجي العاصمة كاع. ما عندهمش وين يروحوا. الفساد عمي صالح نخر كل شيء في البلد، نخر حتى شفت وزارة التربية جابوا فرنسيين. منهاج فرنساوي. منهاج فرنسي فوق. شوف خاوتي، قاطع كل من هو فرنسي، نضربوه شوف لفعه من الفوق. فرنسا هي سبب كل مآسينا، قاطع ما كل ما هو فرنسي نطيحوهم ان شاء الله، هذا ما كان. بارك الله فيك. نقاطعوا كل حاجة فرنسية ان شاء الله نجيبوهم ان شاء الله. بارك الله فيك يا اخويا، صحتكم. فيك بارك عمي صالح. عمي صالح، صاحبي plaisir. ربي يحفظك ان شاء الله، ربي يحفظك ان شاء الله. شرف عظيم لقاكم خوتي. Plaisir عمي صالح، الصحة. السلام عليكم ورحمة الله ان شاء الله. هذه ساعة يعمروها بالماء تشوف الحوت هناك. المهم خوتي، سلام لكم، سمحوا لنا ان شاء الله، السلام عليكم.